تعالوا وياي خلي نسوي أطيب شجر محشي باللحم. وخليت الزيت على النار إلى أن حمى، خليت البصل، بصلاية وحدة ثرمتها ناعم، انتظرت البصل شوية يصير لونه ذهبي، بعدين جبت نص كيلو لحم مثروم وخليته فوقه، بعدين جبت الفلفل الأسود والملح والكمون. نخلط المكونات كل زين إلى أن تتجانس. هسه أني حفرت الشجر مثل الدولمة وبديت أحشي الحشوة، انتظرت شوية اللحم يبرد بعدين أحشي الشجر، بعدين جبت صوص الطماطة ودرته فوق بايركس الشجر. هسه جبت سيليفون وغطيته وأخليه أوديه بال oven، تقريبا خليته بال oven 40 دقيقة واستوى، وإجيت زينته بالبقدونس. هنا أني طابخة التمن على صفحة وجبت صبيت لي، وألف عافية. لا تنسون تشتركون بالقناة وتسوون like للفيديو وتفعلون الجرس حتى توصلكم وصفاتي أول بأول.